انا جيت. الأول السلام عليكم. حبيت أحكي في موضوع نواب البرلمان. طبعا كلنا عارفين اللي هم بيجوا زيارة مرة واحدة في حملتهم الانتخابية. بيوعدونا بحاجات وبعد كده الحاجات دي بتروح هباء. بيمسكوا فئة الشباب ويوعدوهم انهم هيعملوا لهم نادي جبار ونجيلة بقى وحمامات سباحة وحاجات. طبعا ده على كل قرية أو مدينة لو في إمكانيات زي كده يعني. والشباب بقى بيحلموا بالنجيلة الخضراء اللي هيلعبوا عليها كورة والحمامات السباحة اللي هيبلبطوا فيها، وبعد كده ما بيبقاش فيه أي حاجة من الحاجات دي بتحصل وبتضيع كل ده هباء. يستحضرني هنا موقفين حصلوا لي في هنا يعني في ألمانيا مع نواب البرلمان. اول موقف منهم كنت ماشيه في الشارع، بنوتي ناتالي كنت حطاها في العربيه بتاعتها ووقعت الدبدوب بتاعها. فجه حد راجل ورايا كده هندي تقريبا، هندي الجنسيه، فجه قال لي الدبدوب وقع من بنتك وكده. فاخدته فلقيته بيطلع لي ورقه، اداني ورقه يعني وعليها صورته وكده يعني. قلت اكيد فاتح مطعم وبيعمل دعايه في الشارع وكده. كان لابس بدله هو كده وراجل محترم. بس شويه كده لقيته ماشي، هو ماشي قدامي يعني، لقيت الشباب بيتصوروا معاه وبيحضنهم. طلعت الورقه من كنت انا رميتها في شنطه بنتي، الشنطه اللي فيها الحاجات. فطلعت الورقه اراها، لقيته يعني عضو في البرلمان او داخل الانتخابات. وعرفت بعدها انه هو كان بيوزع الورق بنفسه في الشارع لوحده من غير اي حد، من غير حراسه، من غير اي حاجه خالص. كان ماشي في الشارع بيوزع اوراق عاديه مرسوم عليها صورته، لا هو علق يافطه ولا قماش بالاسعار غاليه والحاجات دي يعني، ولا هو عمل اي حاجه حمله انتخابيه ليها ضجه زي ما بيقول، ولا لم الشباب حواليه ولا حاجه. هو ماشي في الشارع بنفسه معاه ورقه عليها صورته، عليها الحاجات بتاعته، الارقام بتاعته، مكان المكتب بتاعه، العنوان اللي هو ممكن تروح له وتلجأ له لو في مشكله عندك او اي حاجه. ده كان عضو من أعضاء البرلمان اللي أنا قابلتهم في الشارع هنا في ألمانيا. كان جنسيته هندي وبيدخل انتخابات تقريبا كل سنة. بعدها عرفته، وبعدين كنت كل ما أقابله في الشارع خلاص أنا عرفت ده عضو في البرلمان. وكان بيمشي في الشارع عادي مفيش أي مشاكل، ومكتبه معروف هنا في لانجنهورن، هنا حتة منطقة جنبنا يعني. المنطقة اللي أنا عايشة فيها يعني مكتبه معروف فين، وأنت ممكن تروح له لو عندك مشكلة يعني. الموقف التاني كنت في بيتي عادي، رن الجرس الباب، طلعت فتحت لقيت واحده ست كده محترمه شيك لابسه بدله برضه انيقه. اعتقدت انها من بتوع الكنيسه اللي بيوزعوا اوراق دعايه يعني انك تروح الكنيسه وكده يعني. فبيجوا كتير هنا او اعلانات يعني، انت قاعد في بيتك مين هيرن عليك جرس الباب غير اعلانات حاجات زي كده يعني. فانا كنت شايله ابني في ايدي وكنت بغير له تقريبا. فقال لي هو انت عايزه ايه؟ انا مش فاضيالك يعني، في ايه يا اخت؟ فلقيتها بتديني قلم واجنده كده يعني. فبقول لها عايزه كام يعني فاسكوست داس؟ قالت لي 99 داسكوست نيكس، يعني ده مش بفلوس. قلت اه بتوزع هدايا يعني فمش مشكله يعني. فوريت الباب شويه فببص في الورقه والاجنده والقلم، انا يعني قفلت في وشها الباب تقريبا. فاللي هو امشي انا مش فاضيالك. فلقيتها برضو من حزب هنا يعني معروف ومشهور، وعرفت انها عضوة برلمان. بس فعرفت انها عضوة في البرلمان، وبرضو بتوزع الورق بنفسها وبتلف على البيوت وعادي جدا مفيش حاجة، ما معاش حد، لوحدها. ففتحت الباب طبعا مرة تانية، دي قلة ذوق مني يعني. ففتحت الباب وبقول لها انا اسفة ومش اسفة، تعالي اتفضلي ومش عارف ايه، وكان عاملة كيك، وانت عارفين المصريين طبعا كده يعني، والشهامة كده يعني. فتعالي انا عامله كيك وكده ويعني قالت لي لا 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 شكرا انا مش فاضيه يعني. بس طبعا هي بتقول بالالماني، انا بقول لكم بالعربي لان انا مش هتكلم، مش هقول لكم الماني يعني وبعدين ارجع اترجم. فقلت لها، قالت لي لو عندك اي مشكله او اي حاجه العنوان مكتوب عندك من تحت، والقلم والاجنده دول هديه مني يعني بتوزعهم على كل الناس. فقلت لها شكرا وان شاء الله لو في حاجه هاجي لحضرتك يعني. بس وقفلت الباب ومشي. انا ملخص اللي انا عايزه اقوله ان العضو البرلماني هنا او الناس اللي بتبقى داخله الانتخابات ناس عاديه جدا، وجميع الجنسيات على فكره يعني. ممكن تلاقي هندي داخل، مصري، تركي، ايطالي، اي جنسيه.
بس يكون طبعا عايش في البلد دي، معاه جنسية او ألمانية، او مش شرط معاه، لا تقريبا لازم يكون معاه جنسية ألمانية. فاللي انا عايزة اقوله ان الناس دي عادي يعني، مفيش حملات اللي بتتعمل دي والحاجات اللي بتتصرف عليها، لا بيدخلوا عادي، وكسبوا كسبوا، ما كسبوش ما كسبوش، مش هتفرق معاهم يعني. بيكونوا تبع حزب معين يعني، هم كام حزب هنا معروفين ومشهورين. احنا بقى في بلدنا بنعمل ايه؟ دعاية انتخابية جامدة قوي قوي قوي، و... وعضو برلمان بيختفي بعد الدعاية دي، ويرجع لنا العضو البرلماني المحترم المبجل بعد ما يكون كسب حملته الانتخابية بوعود كدابة، ويستعمل بقى حصانته بقى لنفسه لذاته، يشتري بيوت، يشتري حاجات عقارات، يبني مستقبله ومستقبل ولاده. ممكن يوظف له 2-3 من الشباب اللي كانوا بيلفوا معاه في الدائرة الانتخابية. هو ده اللي بيحصل والله بجد، مع انه في ايده حصانة وفي ايده نفوذ ممكن جدا جدا يخدم بيها بلاد كتير. ممكن جدا جدا يغير من دايرته، من ابناء دايرته، من شباب دايرته، يهتم بالشباب، يعمل لهم نوادي يقضوا فيها اوقات فراغهم، يعمل لهم حاجة يشتغلوا بيها، يشتغلوا منها يعني، مصانع، حاجات، مصانع صغيرة، يجيب لهم قروض، اي حاجة. انت بتستعمل حصانتك ونفوذك على شباب واهل بلدك، بتستخدمها بطريقة يعني سلبية. انت ما بتعملش حاجة ايجابية. راعي ربنا في الشباب اللي انتخبوك ولفوا معاك في البلاد كلها، وشجعوك انك انت تبقى عضو برلماني علشان خاطر تساعدهم وتعمل لهم حاجة تنفعهم في وطنهم او تنفعهم كشباب، لانهم مش عايشين بصراحة يعني. لكن مش انت تاخد الحصانة بتاعتك دي لنفسك ولذاتك وتستخدمها في اغراضك الشخصية وخلاص، وتنسى بقى الشباب الغلابة اللي كان عندهم احلام وطموحات وهدمتها لهم. بس انا كنت عايزة اقول دول يعني، مش عارفة اقول لكم ايه. بس اي عضو برلماني هنا بيغلط بياخد جزاءه، بيتحاسب. كان في عضو برلماني هنا كان حابب يشتري بيت من فترة كده، من حوالي 2 او حاجة زي كده يعني، فاستعمل نفوذه مع مدير البنك طبعا، ما عرفش عمل ايه. فالمهم ان هو اخد قرض اكبر من حجمه، لان البيوت هنا لما بتحب تشتريها بيحسبوا لك عندك كم طفل، بتكسب كم في الشهر، بتصرف كم في الشهر، وبيدوك القرض على الاساس ده. اي مواطن هنا بيحصل معاه كده، يعني بدون اي حسابات ان هو بيشتغل ايه او بيشتغل فين، انت بتكسب كام. فهو اخد قرض اكبر او ضغط على مدير البنك او حاجه زي كده، واخد قروض كبيره عشان بس يشتري بيت، مش قروض كبيره اللي هي الملايين اللي بتتصرف والحاجات دي يعني. واتحاسب واتعاقب عشان عمل كده. عندنا بقى ما شاء الله ذمتهم واسعه واسعه قوي. دول ما بيكتفوش ان هم يمتلكوا عقار و2 و3 و4 و5 وفلوس البنك، لا ده بيدخل بقى بيهبد الهبدة الكبيرة ولا حياة لمن تنادي. اللي بيحصل في بلادنا ده شيء مش طبيعي، شيء مش بينفع البلد ولا بيفيدها. عضو برلماني على عيني وعلى راسي، بس مش معنى كده انك انت تستعمل نفوذك لمصلحتك الشخصية. لا، انت تستعمل، انت تعتبر موظف عند الشباب دي، عند الناس دي، وعدتهم بحاجات لازم تنفذها. يعني انت بتشغل عندهم، تعتبر شغال عندهم. ده اللي انا كنت عايزه اقوله، وسلام.